السلام عليكم الخوت الخواتات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله تعالى. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الشقة اللي العبار ديالها 58 متر. اللي ما مشتركش معايا نتمنى انه يشترك في هذه القناة ويشجع هذا المحتوى. شكرا لكم. بزاف ديال الناس اللي تواصلوا معايا في الخاص وبغاو هاد المساحات الصغيرة ديال الشقق، ما نقدرش نبقى نجاوب كل واحد بوحدو، داكشي علاش حطيت لكم هاد الفيديو هذا باش كلشي الناس يشوفوه، ونتسناو ان شاء الله صاحب النصيب. هاد الشقة هادي كيف ما كتشوفوا هي فيها جوج بيوت صالون، قلت لكم المساحة ديالها 58 متر، وكما كتشوفوا هنايا في la vidéo هادي الكوزينة. الشقة عندها جوج ديال الواجهات، الموقع ديالها استراتيجي، هادي جات قريبه بزاف الماكدونالد طريق كازا، وقريبه بزاف طريق اسفي. فيها الموقع فيه جميع المرافق، مدرسه، حمام، مدارس عموميه، مدارس خصوصية، مسجد، وسائل النقل، كل شيء في هاد المنطقة هادي. هاد المنطقة هادي هي جنان اوراد. راه déjà صورت لكم المنطقة، راها عندي في القناة. الناس اللي ما عارفينش المنطقة كيفاش دايرة، بلاصة تبارك الله نقية وزوينه، فيها مشاريع زوينين، وهاد البلاصة هادي مازال غادي تطلع لان فيها مشاريع جايين، مشاريع فيها كبار اللي واصلين دابا الثمن ديالهم حتى ل 18000 درهم المتر مربع. الشقة عندها جوج ديال الواجهات، واجهه كتطل على الحديقة ديال الاقامة من الداخل، والواجهه الثانية كتطل على الشارع الكبير لجنان اوراد. كاينين الكاميرات ديال المراقبة خارجية على المدخل ديال الاقامة. الاقامة كما تيقول صاحب الشقة اقامه هادئة وقريبه لجميع المرافق كيف ما قلت لكم. الاقامة فيها عاملات النظافة على طول النهار، وكاين عساس ديال الليل وعساس ديال النهار. وانا البلاصة راه كنعرفها والمنطقة كنعرفها، المنطقة مأمنه تبارك الله، وفيها كما قلت لكم مشاريع راقية. هذا كيف ما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو الصالون ديال الدار، وكاينين جوج ديال الغرف. الغرفة الاولى صورها السيد، ولكن الغرفة الثانية راه ما صورهاش على ود، غير على ود الخصوصية وخلاص. اصحاب الشقة بغاو يبدلوها فقط على ود ان وليداتهم كبروا وبغاو شي حاجة ما كبر، هذا هو السبب الرئيسي علاش بدلوها. اللي مهتم بهاد الشقة هادي الثمن ديالها 53 مليون قابله للنقاش. اللي مهتم بهاد الشقة هادي يتواصل معايا عبر الخاص، غادي نخليكم ان شاء الله رقم التواصل ديالي في صندوق الوصف. التواصل عبر واتساب، كنجاوبكم هي كتصيفطوا ليا ال message، كنحاول قدر الامكان نجاوبكم وما كنتعطلش، داكشي علاش كنتواصل معكم عبر الواتساب. يسمحوا لي الناس اللي ما كنجاوبوهمش des appels، لان كل واحد جي تجاوبيه appel، راه كاينين الناس اللي كيبقاو يسولوا حتى لساعة ساعة ونص هما شادينك في التليفون، وانا راه كيتبعني التصوير، كنخرج نصور المشاريع، يعني باش نبقى نجاوب على les appels كيجيني صعيب. ولكن ملي كتصيفطوا لي شي audio في واتساب ولا كتصيفطوا لي شي حاجة شي استفسار في واتساب راني كنوريكم. قلت لكم راني كنجاوبكم على قدر المستطاع. بالنسبة للناس اللي مهتمين ب un atelier de design، انا كنعرف واحد l'atelier de design، ناس معقولين، الخدمة ديالهم زوينة، كيديروا l'ameublement وتيديروا البيبان، الخشب، الكوزينات، design كله ديال l'intérieur. وان شاء الله غادي نحط لكم الخدمة ديالهم. كنتسنى غير نقد واحد la vidéo وغنوريكم الخدمة ديالهم كيفاش دايرة. خدمة تبارك الله، داكشي زوين، داكشي جديد. L'ameublement ديال الحيط بالخشب، الكوزينات، كلشي كلشي، الكراسه، les fauteuils، بيوت النعاس، شي حاجة زوينة تبارك الله. عندهم l'atelier في سيدي غانم، قريب البريكو زمزم. الناس اللي مهتمين حتى هما يصيفطوا لي في واتساب، ان شاء الله نوريهم البلاصة ونصيفط لهم الرقم ديال التواصل. هنايا كما كتشوفوا الحمام ديال هاد l'appartement هذا، تبارك الله الدار نقيقيه ما شاء الله، وجات في بلاصة نقية. انا كنعرف في الاقامة بالتحديد ديال هاد ديال الجنان اوراد، كنعرف هاد الاقامات هادو كيفاش دايرين، كيفاش مخدومين تبارك الله على الصح ونقيقيين. يعني هاد الديور بحال هكا وهاد les appartements ما شاء الله راه مطلوبين بزاف في مراكش. الناس الاكثرية كيديروهم على ود في ال Airbnb. J'espère نكون طلقتها زعما نطقتها مزيان. نخليكم تكملوا هاد la vidéo هادي، ولا عندكم اي استفسار مرحبا بكم. شكرا لكم، وحتى شي مشروع اخر ولا appartement اخر ان شاء الله. خليتكم على خير والسلام عليكم.